خدامين اسيدي. لا لا لا، ما كاينش حتى تعترف. ماشي، خليه اصاحبي، خليه خليه. انزل احلى اعتراف، انزل كبس تحت. خدامين، كنقولوا انكم خدامين خدامين، صافي نبقاو نضيعوا الوقت خدامين، صافي هذا هو اللي كاين. ما كاين لا ربوبية لا ادريه لا الحاد لا كذا، حتى الخرافات، كاين الخدمة، خدامين، نضيعوا معكم حنا الوقت. ملي كتقول بك باحثين عن الحقيقة، ياك باغي الحقيقة، يلاه تفضل تناقشوا بجوج، بينوا لنا كذا، عطيونا شي حاجة. لا ما كاينش، اذا انتم خدامين، يعني انتم كيهمكم هو الاسترزاق فقط، يعني جايين باش كتسترزقوا. حنا كناقشوا غير الاسلام، لا ما كناقشوش فرش كاع، فرش هذاك عيبه. اللهم تناطحتوا ولا تناقشتوا. بلاتي شكون اللي معنا؟ شي واحد طلع ياك. تفضل تفضل. اغاثا تفضل. شوهتونا عند المصري، شوهتونا يا اهل السنة والجماعة، شوهتونا. خليوها الخوت، خليوها. حنان رجعتك شرويطه، وانا كمغربيه لا تشرفوني، وانا مغربية بنت قنيطره وعايشة في قنيطره، وكنعرف الدين ديالي، والملك ديالي هو امير المسلمين وامير المؤمنين، وكنعرف ان المجلس الاعلى ديال بلادي لا تشرفهم. شكرا. صافي جمع راسك يا انس، لا شوهتي المغرب. بعد الى بغيتي تهضر هضر باسم الدواعش، انت لا تشرف المغاربة. احنا ال live، اسمع، ما جبتش الف طيحنا ال live، ما تهربش، انا راه باقي عاقل. لا تشرف المغاربة، جمع راسك. اسمع، راني باقي عاقل عليك مزيان. مش انت اللي كنتي دوزتي لي ولدك المهندس امير المؤمنين وعندنا المجلس الاعلى. انت اللي ولدك مهندس ولا لا؟ انت شوف الدواعش، شوف البراهش بحالك لا يشرف. باغي تهرب، باغي تهرب، والله باغي تهرب. دير mute ك. ما نهربش، انا معاك. يلا دير mute. دابا انا سمعتك، وانا سمعتك. ما تجيبنيش. لا ما نديرش mute. وما تقولش انا عايشه في المغرب في قنيطره. دير الكاميرا، دير الكاميرا، عايشه في قنيطره. لا بلا ما دير الكاميرا تحرقنا على ال live. ديرها mute دابا، خليني نتكلم انايا، صافي. لا تشرف المغاربة والمغربيه. ديري mute، ديري mute، ديري mute نتكلم. المشكل انا راه باقي عاقل عليك مزيان، منكرة السنة ملي كنا تناقشنا ودوزتي لي ولدك المهندس. منكرة السنة انا كنكره، وانا غنكمل ديك الساعة وقول ونتحداك نكره هادشي اللي غنقول لك. باقي عاقل النهار اللي تناقشنا انا وانت ودوزتي لي ولدك المهندس وكنتي مزعوطه فيا وما عطيتكش وقت، هادشي هذا كامل باقي عاقل عليه انايا، يعني. شوف نفس المشكل، شوف انتوما اهل السنة. ونكمل عليك كلامي، والله الا باقي عاقل مزيان. شنو مزعوطه فيك ولدي؟ والله الا باقي، وقلت لك يعني انا نقول لك علاش بقى فيك الحال. اولدي اولدي فين مزعوطه؟ اسمعني اسمعني اسمعني، وقدام ولدك ما حشمتيش، كنتي يعني كنتي كتزلل عليه قدام ولدك ما حشمتيش. قلت لك انا، قلت لك والله ما ندخلك من الشتا وبقى فيك الحال. غنكمل كلامي، ولكن علاش دابا كتقلقي؟ راه كلشي باقي عاقل عليك، كلشي عارف صوتي. دابا علاش بقى فيك الحال؟ اللي درتي مع الدكتورة، اللي درتي مع الدكتورة حنان، علاش كتقاطعني؟ اش نقطعك؟ الدكتورة حنان عند المصري كتقول لها فضايحك فضايحك فضايحك، شبهات الكنيسة، شبهات نفس المشكل اللي كديروا معايا معاها كديروا معايا انا اللي درتي مع المصرية. انتم عندكم غير الجنس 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 الجنس، فضايح فضايح. شكون داها فيك يا ولدي؟ شكون داها فيك؟ اعطيني القران، اعطيني المصحف الكريم، اعطيني التنزيل الحكيم، الدستور الاعلى. انتم فين ما كان شي واحد كيهاجمكم بالتنزيل الحكيم انتم كتمشيو عند الدواعش بن تيمية. انت كتشوه المغاربة، ما عندكش ثقافة اسلامية، ما كحافظش القران كتاب الله، اقسم لك يمينا ما حافظه. وعند المصري تشوهتي. حنان علي، الدكتورة حنان علي، الدكتورة في الفيزياء شوهتك، صالح شوهك، شوهتي يا صاحبي عند المشارقه، شوهتينا. OK صافي ساليتي. انت مش عويد، شتي انت خرتك كدير التقيه وكتقول لنا عطيوني شوية د الفلوس ندوزو على الخاص، شوية د الفلوس باش دير لنا التقيه وتقع لنا ايه الكرسي. الله ينصرك. كمرتك باينة فيها، كمرتك باينة. شوف بزاف عليك الدين، وانت لا تمثل المغاربة، لا تمثل امير المسلمين. ياك انا ما قاطعتكش. حنا الدين ديال التسامح، حنا الدين ديال التسامح. تقول لي انا اي واحد يهضر معاك تقول له الشبهات فضايحك مزعوط فيا. اهل السنة النكاح والجنس، الجنس و de la pédophilie. شوهتوا الرسول عليه الصلاة والسلام، شوهتوا الرسول. الله ياخذ حق ذاك الراجل اللي طلقك، قسما بالله الله ياخذ فيه الحق فاطمة. لا الله ياخذ الحق. انتم لا تمثلوا، لا تمثلوا. ديك النهار قلت لك السبب انك باش تشيرتي، والله الا داك الراجل اللي طلقك الله ياخذ فيه الحق، والله العظيم ما من طلقك تشيرتي، هذا هو اللي كاين. اسمع، بما انك جبتي المحاضرة ديال محمد طالح. فيديو التنوير اخويا انس توريك السرير. ايه، نسمعوا ديال واش عارف الدروس ديال التربية الاسلامية في المغرب؟ عارفه؟ انا نقول لك. عارفه؟ انا نقول لك اسمع الدروس التربية الاسلاميه، ديري mute واحد الدقيقه، انا نسمعك. يلا vas-y، اعطيني المكونات، يلا اتحداك. دير mute، دير mute، دير. ما عنديش كندير نسمع. اخي احمد، صيفطوا لشي واحد اخر، انا ما عندي كيفاش ندير نسمع التسجيل، عندي مشكل، ما عندي كيفاش ندير نسمع التسجيل. انا طردوا شي واحد يسمع التسجيل. كتسمعيني يا اغاثا؟ كتسمعيني؟ علاش دابا ما تجيتيش بال compte انا ديالك؟ سميتي ماريا، انا سميتي الحقيقي سميتي ماريا، ماريا، سميتي ماريا. ما بقاتش. يلا سير. ما بقاتش. ولدك مهندس ما فين مشى؟ بقاتش. ولدك مهندس فين مشى؟ واش جاب ولدي الهضره؟ انا ولدي رشيد، الا هضرتي عليه غيمشي يدعيك. لا، انا دابا انا ولدي رشيد. يعني واش ما بقاش عندك ولدك ولا؟ انا ولدي ماشي طفل، لا عندي ولدي وعندي بنتي، عندي ولدي. ياك عندك ولدك مهندس؟ ياك عندي ولدي وبنتي. واش نحسب مهندس. بحالك انت رجال بحالك؟ ياك ولدك مهندس، ياك؟ واش جاب انا ولدي رشيد، ما هضرش عليه. الا نكرتي انك قلتي انه مهندس ضرب. دابا واش دابا المسلمون دابا كتهضر على ولدي بحال زعما انا مصاحبه معاك وكتعرفني ولدي. لا. الطريقة ديال كتعرفني ما كتعرفني. وطلعتي ولا ايه، طلعتي كتزلل عليا قدام الناس وقلت لك والله ما ندخلك من الشتا. انا كنزلل على برهوش. اسمعني اسمعني، وبقى فيك الحال، عييتي تلوط عليا هكا ولا هكا في النقاش، قلت لك والله ما ندخلك من الشتا. بحالك بحالك. وبقى فيك الحال، وبقى فيك الحال، وياك وقلتي ليها ولدي حدايا. واش تهبل ولا تروح؟ وراك تسجيل وعييتي في الاخر درت لك bloque وبقى فيك الحال، وفوق ما كتجي كتناقش معايا، يعني كونك منكره السنه. واش تهبيل؟ واش انا je me pose la question دابا. ما تعصبش. واش من نيتك؟ من نيتك، ما تعصبش خالتو، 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 ما تعصبش. اه ولدي، انا كنقول لك ولدي من الاول، واش انت شي malade؟ واش vraiment انت من اهل السنة والجماعة vraiment؟ هاد la manière. كملي كلامي خالتو. شوف يا الراقي، شوف يا اسمعني اسمعني يا خالتو، كملي كلامي. الراقي قلت لك كملي كلامي يا خالتو. دابا المشكلة ديالك يا خالتو، نقول لك ما خصكش تعالجها. ولدي ولدي، شنو بغيتي؟ نصيفطوك ولا شنو؟ باش انا ما نصيفطوكش، ما تستاهلش. خالتو خالتو، المشكله خالتو، المشكلة ديالك مشيت تعالجها في هاد البت. شوف خالتي، كاين واحد الحل. اسمع خالتو، نعطيك واحد الحل في 5 دقائق. كتعرف واحد البت ديال واحد الفقيه؟ المهم المصري عنده واحد البات ديال واحد الفقيه كيزوج، ياك؟ سير طلع عنده وقول لهم راني تعقدت من طلق الراجل. والله تنعطيك الحل خالتو، راه ماشي هذا هو ال live اللي طبق. والله ما اسمعني خالتو، تمشي ال live ديال واحد الفقيه راه كيزوج، ياك؟ تشدنيش like. اسمعني، اطلع عنده، اسمعني اسمعني، اطلع عنده، ولكن ما نصحكش تفتح الكاميرا لان كتحرق. الراقي الراقي المشعوذ. اسمع، كملي كلامي لان وجهك مغبر بحال الله. يسمع كلامي، ما تشوهش المغاربه. كملي كلامي. اطلع عندك الفقيه، ياك؟ قول له انا بغيت ندبر على عندنا الامن الوطني يحيدوكم. اطلع عنده تقول له شوف، اسمع خالتو، كملي كلامي. ما كاينش خالتو ولا ولدي، انا كنقول لك ولدي. كلامي علاش مقروصه؟ اطلع عندك الفقيه. انا ما كيشرفنيش تكون خالتك، واخا تقول لك انا ولدي. كتشرفني. كملي كلامي، كملي كلامي. لا انا صافي. ما تكملش كلامك. ما لا تمثل المغاربه، انت لا تمثل وزارة التربية الاسلامية ولا وزارة التربيه. ودابا خليني نكمل كلامي. غتمشي عندك الفقيه تقول له شوف، تقول له انا مهمه، ياك؟ ولكن ما نقدرش نفتح الكاميرا لان الا فتحت الكاميرا نقول له انا مهمه، سير طلع عنده قول له انا مهمه، ما نقدرش نفتح الكاميرا حيت انا الا فتحت الكاميرا كلشي غادي يهرب. الكاميرا دابا واش انت هبل ولا محسن؟ اسمع، كملي كلامي وقول له انا راه النهار دابا. كملي كلامي واي. حبيت ندير معاك الكاميرا دابا باش نقول والله والله تا عنده الحق مني يطلقك، قسما بالله. شكون يصبر عليك انت؟ وماشي شغلك الموضوع، ماشي بات ولادي الموضوع، هو كتشوه المغاربه. اسمع، طلع عنده قول له قدام شوهتينا. طلع مع دكتورة في الفيزياء، دكتورة في الفيزياء النووي، وكتقول لها انا فضايحك، شبهات الكنيسه، ولكن عطاتك شوهتي المغاربه، والمغاربة ماشي هما انت، المغاربة كاينين. صافي، يلا دير بيو دير بيو. يلا المغاربة ماشي براش بحالك يمثلونا في منصات اجنبيه، انت تشوه المغاربه. صافي ساليت. ساليتي. وندير مع دير امك الكاميرا دابا ونقول لك انت لا تسوى شيء، شديها فيك. يلا دير الكاميرا شنو وقولي ندير انك لا فيك تسوى انت شيء. راقي ومشعوذ. يلا تفضل، انا صيفط لك، انا صيفط لك دير الكاميرا وقولي لا تسوى شيء، تفضل. يلا تفضل قدام الناس. يلا انا صيفط لك. واه. يلا تفضلي، انا صيفط لك. واه. وانا صيفط لك، يلا ديري الكاميرا. ها صيفط لك. C'est bon. C'est c'est bon، يلا يلا انت صفر. لا اسمع، ولكن خليك بغيت نكبرك. يا ودي يا ودي، ترى علامة الناس هادو والله لا علامة. الدوس ها النكارة والله لا علامة صح، علامة بوحدهم اصاحبي هذوك راه بوحدهم هذوك الناس صح. طلعي الاستاذة، طلعوها الاخوان، خليها تولي ديال الاخوان. ها شكون اللي طلع؟ شكون؟ فيسكا.